ازيكم يا بنات؟ عاملين يا رب كلكم تكونوا بألف خير. فيديو النهارده هو طلب بنوتين، والصدفه الحقيقه جمعت ما بينهم ان البنوتين هيلبسوا تقريبا نفس اللبس. انا معرفش هم يعرفوا بعض ولا لا، بس في بنوته منهم اسمها نسمه، دي من متابعيني وبحبك يا نسمه. نسمه هتلبس فستان اسود وطرحه حمراء وعايزه الايلاينر يكون عريض، وبنوته تانية هتلبس فستان اسود وجاكيت احمر فعايزه ميك اب لوك يليق عليه. فانا عملت لكم اللوك ده من غير عدسات عشان كذا حد الفتره اللي فاتت طلب مني ان انا ما البسش عدسات كتير عشان عايزين يشوفوا اللوك من غير عدسات. فانا ما لبستش عدسات النهارده وعملت اللوك ده سهل جدا، يعني مش محتاج حركات كتير ولا اي حاجه، هو بس كام خطوه كده في الاي شادو وبعد كده بنركب رموش وروج والموضوع سهل قوي. فمش محتاج بس ان هو ايه بنت تكون بتعرف تعمل ميك اب وكده، لا هو بس هتجربه مره او اتنين قبل المناسبه بتاعتها وهيظبط معاها ان شاء الله. فزي ما قلت لكم عملناه بطريقه سهله، وكمان المنتجات من الدراج ستور ومن حاجات اللي هي البريتي وومن وام ان وكده، لا مش فيش ام ان، بريتي وومن ومايت سن. بس كده. فلو حابين بقى تعرفوا تفاصيل اللوك ده يا ريت تكملوا معايا الفيديو الاخر، بس طبعا ما تنسوش لايك للفيديو، تشتركوا كمان في القناه لو لسه ما اشتركتوش. وكان في بنوته طلبت مني مرتين لوك بالوان ترابيه، ان شاء الله الفيديو اللي جاي هصورهولك. معلش انا اسفه، الفتره اللي فاتت كان في ضغطه كده، ما كنتش عارفه اصور اخر اسبوع او 10 ايام. الفيديوهات اللي كانت بتنزل اصلا كانت متصوره بقالها تقريبا اسبوعين، فكنت بنزل كل كام يوم منهم فيديو. فان شاء الله الفيديو بالوان الترابيه اوعدك ان هو هينزل لك قريب ان شاء الله. الفيديو اللي بعد الفيديو ده لا، اللي هو اللي بعده على طول. بس كده يلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه انا خلاص خلصت حواجبي واستخدمت جل الحواجب ده من الايجار، ده درجته دارك براون. اوكي، هستخدم البرايمر ده كمرطب من مايت سينما، خدت كتير. هاخد بقى الكميه دي كده وابتدي اوزعها على الوش كله. وهنيجي دلوقتي للفاونديشن. هستخدم الفاونديشن ده من سبال، ده درجته 06 هاني. هتلاقوا الريفيو بتاع الفاونديشن ده موجود على القناه. وبفرشه كده، الفرشه دي من مانج فرشه فاونديشن. بصوا هي كابوكي كده بس طالعه ببوزه، يعني طالعه كده لقدام، وهي دي اللي هبتدي اوزع بيها الفاونديشن. بعد كده هستخدم بقى الكونتور ده، او ده المفروض ان هو كونسيلر من فلورمار درجته 70 دارك، بس انا جايباها ككونتور اهي الدرجة. وهبتدي بقى اعمل بيها كونتور للوش. وبنفس فرشة الفاونديشن وهبتدي اوزع. ودلوقتي هستخدم تنت من حسنة رجب او حسناء رجب، الدرجة بتاعته اسمها ابريكوت. وهنيجي للكونسيلر. هستخدم الكونسيلر ده من بريتي وومن، ده درجته 03. خليني الاول اخده كده على فرشة. هاخد برضو فرشة من مانج، بس فرشة كونسيلر كده صغيرة، يعني هما كانوا طقم كده مع بعض، فرشتين، فرشة فاونديشن وفرشة كونسيلر. بصوا الفرق ما بين الحجم بتاع الاتنين، وهي دي اللي هوزع بيها الكونسيلر كده.
الفرشة توزيعها حلو جدا، يعني الكونسيلر بتاع بريتي التغطية بتاعته لحد ما خفيفة. بصوا مخلية التغطية بتاعته شوية اعلى من متوسطة. وكالعادة هناخد بقى السبونج ونبتدي نمشي على الوش كله. والسبونج دي كانت من شي ان بصراحة حلوة قوي، اللي هي السودا دي تيجي ست كده مع بعض. تقريبا في 6 سبونشات احجام كلهم سود، بس في الوان طبعا. وهثبت الوش كله. هستخدم اللوز باودر دي من توب فيس، دي الدرجة البنانة. وبفرشة باودر، وهشيل اي زيادة من اللوز باودر كده. بعد كده هاخد الكونتور الباودر من الباليت دي بتاعت NYX. هاخد درجة الكونتور الموجودة فيها، انا معرفش بقالي كتير اوي ما استخدمتهاش ليه. هاخد الدرجة دي وابتدي اعيد بقى على كل الكونتور الباودر اللي انا الكونتور الكريمي اللي انا حطاه. وللبلاشر هستخدم باليت البلاشر دي من ريفوليوشن، وهعمل ميكس كده بين الدرجتين او بين اغلب الدرجات اللي موجوده كده. هاخد كده كده كده. هاخد بعد كده الايلاينر ده من اسنس. بصوا هو ده مش احسن ايلاينر في الدنيا، فتقدروا تستخدموا اي ايلاينر عندكم، لان انا كده كده هثبته بلون اسود، فانا مش محتاجه منه ثبات او سواد او حاجه، بس هو هيحدد لي شكل الايلاينر مش اكتر. هو بيبقى الجزئين، جزء كده رفيع وجزء كده تخين، بس انا هستخدم الجزء ده. الايلاينر ده معفن اوي على فكره، يعني معفن. بصوا المهم هاخد بقى فرشه تكون رفيعه عامله زي دي كده، زي فرشه حواجب كده خفيفه، وباليت الاي شادو دي بتاعت بريتي وومن، وهاخد الدرجه السوداء اللي فيها دي، وهبتدي همشي على الايلاينر اللي احنا عملته. طبعا انتي لو مبتدئه او هتعملي اللوك ده وانتي مش هتقدري يعني تتحكمي في السواد اللي هينزل من الاي شادو، فخلي رسمه العين الاول، وتقدري في يعني لو انتي هتعملي العين الاول تستخدمي اللي هي ثواني اللزق اللي هو ده، تمام. تحطي خط كده وخط كده، بس اظبطيهم الاتنين يكون نفس الاتجاه، ما يكونش واحد طالع واحد نازل. وابتدي برسمه العين الاول، ولما تخلصي نضفي تحت العين او نضفي الوش كله، وبعد كده ابتدي بقى الفاونديشن والكونتور. دي هتسهل عليكي قوي وهتظبط لك الخط بتاع الايلاينر، بس انا ببتدي الوش الاول. فانا قلت يعني اقول لكم لو انتم مبتدئين او قلقانين ان اللون الاسود ينزل وكده تحت العين، خليكم في اللزقه دي هتظبط لكم قوي الايلاينر. وكمان ابتدوا الاول برسمه العين. انا عدت الجمله مرتين. اوكي انا خلاص عدت كده على الايلاينر. بالفرشه على خفيف هبتدي ادمج او اموه الطرف ده كده، هاخد بعد كده فرشه تكون مبططه، وهاخد درجه بني، هاخد الدرجه دي كده، وهبتدي ادمجها مع اخر اللون اللي انا دمجاه كده مع الاي شادو. بصوا انا غمقت اللون شويه، لان انا استخدمت ده الاول لقيته محمر شويه، فاخدت الدرجه دي كده وابتديت احطها عليهم هما الاتنين. هتلاقوا اللون الاسود تاه معانا شويه او ساح شويه، هتاخدوا نفس الفرشه وتتقلوا بيها اللون الاسود عادي جدا عشان يوضح معانا اكتر.
بصوا هاخد فرشة دمج صغيرة كده وهبتدي ما بين الاسود والبني وادمج، عشان انا عايزة الالوان دي تبقى متدرجة معايا، ما يكونش خط بني وخط اسود. هاخد فرشة دمج كده وهاخد اللون ده هستخدمه كلون انتقالي بس عشان اكسر حدة اللون الابيض اللي موجود هنا كده. بصوا الفرق ما بين الجزء ده والجزء ده. بعد كده هاخد بقى اللون الشمر ده او الشمر ده، ممكن اعمل ميكس كده بين الدرجتين، يعني الدرجة دي والدرجة دي هعمل لهم كده ميكس بايدي وهحطهم في الجزء ده. وبالفرشة الصغيرة بس هدمج كده الاطراف. بعد كده بالفرشة رفيعة خالص هاخد اللون الاسود ده وهحطه عند خط رموش السفلي بس لغاية نص العين. اوكي، طبعا انت لو حابة تحطي كحل اسود جوه العين حطي، كحل بيج حطي. وبالفرشة الصغيرة وهاخد درجة البني، بس هاخد البني الفاتحة دي وبرضو هدمجها كده في نص العين من تحت. اوكي، احنا كده تقريبا خلصنا. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هحط ماسكارا وهركب رموش. هوريكم شكل الرموش لما اجي اركبها، هتكون قصيره من قدام وطويله من ورا. انا هعتمد في اللوك ككل على الرموش التقيله والروج الاحمر، عشان كده ما لعبناش كتير جوه العين. فهحط دلوقتي الماسكارا دي بتاعه انجريد. بصوا ده شكل الرمش اللي انا هركبه، قصير كده من قدام وطويل من ورا. الرموش دي انا كنت جايباها من على شي ان، وهتلاقوا اشكال رموش كتير قوي عندهم وسعرها فعلا حلو قوي. اوكي، بصوا كده لما ركبنا الرموش اكننا عاملين ب15,000 جنيه اي شادو. هاخد بعد كده الكومباكت باودر دي من كاركتر، دي درجتها 2، وهبتدي انضف بقى الوش كله حوالين الكونتور وكده. وبالفرشة وهشيل اي زيادة كده موجودة. طيب، في حاجة حابة اقولها لكم وانتوا بتعملوا ميك اب، يمكن شوية ما بتظهرش في الفيديوهات معايا، هو ان انا لما بنضف بالباودر دي باي بقى كومباكت باودر، البلاشر بيخف معايا شويه والكونتور بيخف معايا شويه. فانا لو لقيت ان الحاجات دي خفت او شكلها خف، عادي جدا باخد الفرشه وبحط كمان شويه بلاشر، او لو لقيت الكونتور اصلا خفيف بزوده مفيش مشكله. يمكن دي مش بتشوفوها في الفيديوهات، دي بتبقى في الفينش بس بتاع اللوك، فما بتبانش معانا في الفيديو. فانا حبيت اقولها لكم. بصوا يعني، بصوا الجزء ده اللي انا كنت منضفاه وده كده ردت فيه الروح شويه، ده بهتان لسه شويه. هي الفكره في كده ان انتي لما تخلصي ولو هتنضفي بكومباكت باودر وكده حسيتي ان وشك بهت شويه او حاجه، عادي زودي زي ما انت عايزه بلاشر، زودي كونتور، زودي هايلايتر لو لقيتيه خف. هستخدم بعد كده الفيكس ده بتاع بريتي وومن يهدي شكل الباودر معايا شويه. هنيجي بعد كده للروج. انا هستخدم روج احمر. بالنسبه للارواج الحمراء قدامك حل من اتنين، يا تحددي شفايفك بكونتور باودر بعد كده تحطي الروج الاحمر، يا تستخدمي اي ليب لاينر وتحددي بيه شفايفك. فين الليب لاينر بتاع ام ان؟ اوكي، انا عندي الليب لاينر ده بتاع ام ان. اوكي، والكونتور الباودر. فانا هحدد معاكم الكونتور الباودر، شفايفي يعني بالكونتور الباودر كنوع من انواع التغيير. انا دايما بستخدم معاكم القلم بتاع ام ان
وتقدري تستخدمي اي حاجه انت مرتاحه لها، يعني ممكن تستخدمي قلم حواجب كمان لتحديد الشفايف. بس عشان الارواج الحمراء لما ما بنحدد لهاش الشفايف بتلاقوها فرشت، اللون فرش وطلع على الشفايف نفسها من فوق. لكن لما بنحط درجه لون احمر او درجه لون تحديد يعني لونها اغمق، بيتحكم شويه في سرحان الروج حوالين الشفايف. اوكي، انا اخدت نفس الكونتور اللي عملته لوشي، هنيجي دلوقتي للروج الاحمر، وهستخدم الدرجه دي من مايت سينما اللي هو الدبل تاتش، ده درجته 206. اوكي بصوا درجه الاحمر. هاخد بعد كده الليب جلوس اللي موجود فيه، ونحط شويه ليب جلوس كده. هستخدم بعد كده الهايلايتر ده من ميبلين ماستر كروم، ده درجته 100 مولتن جولد. كده نكون خلصنا اللوك. اتمنى يكون عجبكم، عجب البنوتين اللي طلبوه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك للفيديو، كمان تشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش. اشوفكم في فيديو جديد، باي.